ال AI. في هذا الفيديو غادي نعرفوا اخر اصدارات ال AI او الذكاء الاصطناعي. من اخر مستجدات مجال الذكاء الاصطناعي ظهور مجموعة من الادوات الجديدة بحال agentic AI. هذا AI ماشي غير كيعاونك، بل كيخدم عليك ويقدر يدير مهام كاملة بحال التحاليل، يقدر يتخذ قرارات وينفذها بشكل مستقل. ديال المعكازه AI robot devices. هاد الروبوت قبل كان في الكمبيوتر، حاليا خرج ولا كيخدم في الروبوتات في المعامل والكاميرات والسيارات اللي كتستخدم ال AI او اجهزة ذكية. يمكن يخدم بلا انترنت، مزيان صحاب نجمه 6. يلا قولوا الدولة ما عطاتكمش. AI كيخلق صور وفيديوهات واقعيه. من المهام تاعو توليد صور وفيديوهات واقعية جدا، انشاء العاب كاملة من النص فقط. وهذا اخطرهم الخوت، خصوصا البنات اللي كيبوستيو تصاورهم بشكل يومي. غالبا تكونوا تعرفوا ولا سمعتوا بشي بنت ولا شي وحده تخباها بسبب تلاعب الذكاء الاصطناعي بالتصاور، حيث يقدر يعريها ولا يحطها في شي بلاصة ما هياش. صور البنات وضع لا يبشر بالخير. AI work. الشركات كتخدم كموظف رقمي، يمكن يدير مهام ادارية كامله. ناري البطاله، كتكتشف بلي تابعك البطالة اكثر من البطالة اللي انت فيها. صور الله يدينا في الضوء. هذا ما كان في هذا الفيديو.